لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. ولا إله إلا الله، الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لي، اللهم اغفر لي، اللهم اغفر لي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. ولا إله إلا الله، الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لي، اللهم اغفر لي، اللهم اغفر لي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. ولا إله إلا الله، الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لي، اللهم اغفر لي، اللهم اغفر لي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. ولا إله إلا الله، الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لي،
اللهم اغفر لي. اللهم اغفر لي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. ولا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لي. اللهم اغفر لي. اللهم اغفر لي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. ولا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لي. اللهم اغفر لي. اللهم اغفر لي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. ولا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لي. اللهم اغفر لي. اللهم اغفر لي.